وعلم بلادي. هاي ترى خلينا نثبتوا مع بعضنا، خلينا نشوفوا المستوى الثقافي والعلمي متاع السيد الوزير سي بوشلاكة. Bon، خاطر انا بيدي احترت، ما نجمتش نعرف زعما يطلع مستوى اساسي. لا لا، يظهر حتى جماعة الاساسي يعرفوا عاصمة تركيا شنو. Bon، خلينا نتعداو نشوفوا مستواه في مدرسة الحياة شنية زعما. يظهر لي اي واحد معناها عنده ميلي جرام متاع ذكاء وخباثة، قبل ما يقول معلومة، فهمني، ولا ما عندوش، ما يعرفش، يثبت منها في الويكيبيديا قبل ما يطلع قدام الناس، فهمني، ويفضح روحه ويفضحنا معاه. Bon هاي، bon، تو قداش باش نعطيه note؟ يظهر لي نعطيه في الثقافة العلمية، فهمني، نعطيه انا مستوى ثالثة ابتدائي. اما معناها في المدرسة الحياتية معناها، فهمني، donc يستاهل نعطيه معناها، فهمني، 0.001، وهكا نتسمى باهي معاه بالقدا.